Bonsoir mes beautés، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في كوزينتي. Bien sûr اليوم حنديرو les spaghettis. Bien sûr حطيت الماء مع شوية ملح والزيت يتغلاو، نرمي السباغيتي تاعي وندير la sauce تاعي خفيف ظريف، يعني حاجة خفيفة اليوم. ونشمخ العدس الغدوه ان شاء الله. غدوه ان شاء الله يسمونه العدس ولا لوبيا، je sais pas. المهم من الحبوب الجافه طبعا. ودرت piercing اليوم، دوك نجي ن partager معاكم. Voilà, c'est راني j'ai adoré، حبيت عن جد، حبيت يعني حاجة شابه ما تبانلكمش دوكا هكا في الضوء. وراني جاية ن partager معكم اليوم تاعي. كما راكم تشوفوا دوشت، حبحت روحي، شعري مازال ما تجوزتوش ب la brosse تاعي Enzo، bien sûr la brosse السحريه. ولكن راني جايتكم حبيباتي، توحشتكم توحشتكم، توحشت الحب ديالكم. بزاف منكم سقساوني على البالكون العجيب الغريب، علاش مانيش نبان بزاف في البالكون تاعي كما العاده، كيما حبيتوني. يعني ممكن نهضر ونقصر ونعيط في هذاك ال balcon، malgré هذاك البالكون هل لك سر عند الله يا اختي واش جوز في هذاك البالكون. بصح حبيتوني، بصح عشقتوني، بصح بغيتوني كيما كنت كيما كنت كيما كنت وعلى طبيعتي. Bien sûr شوفوا بنات، الواحد ما يتصنعش. انا ماشي متصنعه، انا je suis directe. الحمد لله، هذا الشيء اللي خلاني متميزة ومتفوقه bien sûr. ودوكا حنشارك بالك في كاش برنامج تاع الطبخ، لو كان يعيطوا لي نروح تما ونمثل الاكل التقليدي، parce que je connais très très bien الاكل التقليدي. Bon, sauf زفيتي، زفيطي ما نعرفلوش، ما نعرفوش كاع كيفاش يديروه. Par contre تشختوخه تعلمت، تشختوخه بالسكريه والشاويه والشيشه مرمز، تعلمت كلش غير Sinon هو هاو كيفاش. J'adore, c'est trop beau. بصحتك. Merci ma chérie, شوفي. شحال ندير piercing، des piercings في وذني. Donc حبيباتي حبيت ن présenter لكم سلمى اللي عندها institut في دراريه، جاي كيما l'agence. تقدروا تروحوا عندها sur place ولا دير لكم déplacement كي تكونوا هكا، كيما تحبوا دير لكم déplacement، تجي دير لكم les piercings في الدار sur Alger les alentours. Voilà، و l'institut تاعها يتحل من 8 ل 10 تاع الليل. من 8 ل 10 تاع الليل. واش عندكم كامل؟ Tout ce qui est esthétique، عندك nettoyage de peau، عندك les soins، pédicure et tout، عندنا les ongles، les ongles. عندنا prochainement حنديرو hydrafacial و lifting. الله يبارك، تما كل tout ce qui est esthétique. Voilà, tout ce qui est esthétique، وعندنا ثاني même les formations. وعندها les formations، البنات اللي حابين يبداو يخدموا، voilà, des formations professionnelles، حد بداو directement تخدموا. دوك نخلي لكم le compte Instagram تاعها هنايا، contactيوها البنات اللي راهم intéressées par les formations واللي راهم حابين les piercings، تبعوا معنا la story. هاي بنات، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. و donc رانا في موسم la grippe، في موسم المرض، donc حبيت ن partager معكم une page fiable اللي مولفين تعملوا حنا معاها chaque année، نشرو من عندهم هكايا هاد le pack تاع العسل اللي يجي فيه عسل الغابه، هذا عسل البرتقال، عسل الغابه، وهذا عسل السدر، وهذا عسل الجرجير، وهذوما حبوب الطلع. هذوما مليح les enfants تاعكم، ديروهم في الماكلة ولا في الحليب، مليح بزاف مليح بزاف، يديروا لهم المناعه، يقويو لهم المناعه. وما كاينش كيما حاجة naturelle، وما كاينش كيما حاجة يعني تجي من مصدر موثوق. Voilà، عندهم les papiers تاعهم، عندهم كلش، وحنا موالفين كما قلت لكم نتعاملوا معاهم بلوبي. دوك نطاقي لكم هنايا la page تاعهم، شدوها البنات تسحقوها، واللي راهم intéressés بهذا le pack، il est disponible à un prix imbattable، les prix. راني دورت لكم الكاميرا حبيبتي هكا باش تشوفوا très très bien. يجي فيهم quantité يعني généreuse، حنا نستعملوه هاد الانواع كامل. شوفوا تبداو تشرو عندهم، على بالي بلي حاجبكم، وانا je partage pas حاجة ماشي مليحة، يعني غير الحاجة المليحه اللي نقعد نشاركها. يعني هديه c'est la quatrième année وحنا نشرو من عندهم، ويديروا لكم التوصيل وين ما كنتو. Voilà، هاوليك le pack كيفاش يجي. شوفوا البنات، سباغيتي تاعي طابت، زدت معاه poulet pané. نجرب ندوق معاكم هاكم. Très bonne سباغيتي وعليها الكلام. قطعت لها الحار، normal نحب. مور ما نحيت قيس واش تاكل كارلا، قطعت الحار ورميتو جاني.